هلا والله حبايب، شلونكم؟ شخباركم؟ يا رب دوم بخير وصحة وعافية. وانتم تشوفوا هذا الفيديو اكيد رجعت لكم فيديو جديد، روتين جديد. يلا صلوا على النبي محمد، اللهم صل على محمد وآل محمد. تعالوا نبلش روتيننا اليوم. طبعا اليوم بلشنا وياكم الروتين مالتنا من الريوق، وهنا راح احضر وياكم الريوق مثل ما جاي تشوفون حبايب. طبعا اليوم الفيديو مالتنا كلش حلو وممتع، vlog بيه همين وبزيارة، يعني رحنا الكربلاء وهمين صورت لكم مقتطفات كلش هواي. الفيديو مالتنا اليوم كلش حلو، واتمنى منكم اذا شاهدتوا الفيديو كامل لا تنسوني بال like والاشتراك بالقناة، واهم شي تخلوا like واشتراك على مود تساعد القناة اكثر واكثر. طبعا مثل ما جاي تشوفون هنا عندنا مجموعة مال اجبان، وهنا طبعا هذا عسل خليته وياه، وهنا طبعا كلهم طيبين ذول الاجبان مثل ما جاي تشوفون حبايب. طبعا راح نسوي هنا الريوق، شاركتكم ويا راح نسوي بلشت السحقات. هنا شاركتكم جزء بسيط من الريوق، واكيد راح اشارككم غدانا هسه همين تشوفون، وبعدين شاركتكم يعني مقتطفات من ايامي، وبعدين اخذناكم زيارة ويانا الكربلاء وزرنا وندعينا لكم ان شاء الله بالصحة والعافية والنجاح والموفقية لجميع الطلاب يا رب. تعرفون هسه الدور الثاني ان شاء الله يا رب النجاح، ويفرحكم ويفرح اهاليكم يا ربي. هنا راح نسوي التمن الاحمر وشاركتكم وياه بكل تفاصيل يا بنات. هنا ضفنا زيت فلفل مثروم ناعم، وبعدين ضفت البصل وحمستهم كل زين، وطماطم مكشورة بلا قشر، يعني ذبيت القشر مالتها وثرمتها ناعم همين، حمستهم كل زين. بعدين ضفت عليهم معجون وحمسته كل زين بنات، يوم كله حمس صلونا على نبي محمد. حمستهم كل زين، وبعدين ضفت عليهم شوي مي قليل يعني، وبعدين ضفت التمن المنقوع نص ساعة حبايب، وبعدين تركتهم يفور. اما المنكهات خليت عليهم هيل ونوم مطحون، وخليت شوية كركم، وخليت ظرف ماجي، والطعم دمار بنات، كلش كلش طيب. هاي الطريقة جربوها. طبعا انا تركت لكم الصوت اذا تسمعون هسه مال الفيديو الاصلي. شوفوا بنات هنا نحمسه كل زين، يعني ضفت له مي شوية على مود تشوفون هنا. هاي بنات النومي والهيل، هنا ظرف ماجي دجاج، وهنا تمن منقوع. بعد ما حمستهم كل زين ضفت لهم مي وراح اتركه يستوي. هنا بنات التمن مالتنا هذا تمن الاحمر النثري حبايب، شوفوا. وهنا طبعا ابو حسون طلب لنا دجاجة مشوية، طبعا ابو حسون هلا كلش مدللنا كلها بالمطعم. اي والله. هنا طلب لنا دجاجة مشوية ضفناها على التمن الاحمر وروبة، وسوينا كشمش وسهمكم العافية حبايب. هنا نقولكم هنا طبعا سوينا عصير همين عنب وتين، والله كلش طيب همين، عاشت ايده. هنا شوفوا بنات والله كلش كلش طيب. طبعا الجهال ما حبوه، شربناه بس انا وياهم. هنا ابني طبعا راد كيكة، الا جبنا له كيكة يلا استقر، وسوى عيد ميلاده لنفسه، هو مو عيد ميلاده بس المهم جبنا له الكيكة، طلبناها همين وجابوها لنا، طبعا كلش طيبة، وسوى عيد ميلاد لنفسه، والمهم احنا اكلناها حبايب. فيديونا اليوم كلش حلو حبايب، لا تنسونا بال like والاشتراك في القناة، اهم شي خلوا ال like والاشتراك. هاي بنات هنا طبعا كلش طيبة هاي الكيكة والله. طبعا مو كلش كبيرة بنات، صغيرة، واعتقد سعرها 10,000. شوفوا هنا طبعا خلينا له شمعة وهاي وسوينا له حفلة، هوسنا له وصفقنا له على مود يقتنع انه عيد ميلاده. بنات قصقصت الكيكة بهالشكل، وهنا انطلقنا رحنا الكربلاء. طبعا هنا حبايب راح اترك لكم الفيديو واقول لكم مع الف سلامة، وانتم خليكم ويا الفيديو، الفيديو كله حلو وممتع. باي حبايب. بی دلیل کیه بزنم؟ هناك بين الحرم والكعبة. دير بالك لا توقع. باوع باوع اعبر. يلا حول. اي خلي هسه.